أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من بيدك الخير إنك على